يا مساء الفل، يا مساء العسل على احلى ناس. النهارده بقى جايبه لكم فيديو. بصوا قولوا ببلاش ببلاش يا قمر، ايوه ببلاش بجد والله. اللي يلاقي عنده يعني لقطه زي دي ما يفوتهاش، ان هو يجيب يعني. بصوا الحاجه اللي يقدر يجيبها بجد والله. ما نلاقي في حاجه التلاته ب10، في حاجه زي اللي قدامنا ب7.5. في حاجات توصل 20 و30 جنيه. بصوا هتشوفوا اسعار كتير دلوقتي. مش هتتخيلوها اصلا. ده هنا بورسلين، بورسلين فرز اول وفرز تاني بجد. بصوا حكايه يعني. ممكن ب200 جنيه تدلعي نفسك وتدلعي بيتك ومطبخك زي ما بيقولوا. كمان في حاجات كمان جميله جدا جوه، واسعارها برضو مناسبه. يعني زي الفنجان بالطبق بتاعه ده ب30 جنيه. شايفينه عامل ازاي؟ يدخل الميكرويف، يجي اي ضيف اي حاجه. بصوا اشكال جميله وشكله بصوا روعه والله. في بصوا اطباق مختلفه، الغرف والرز بقى والسيرفيسات. وبصوا حتى عامل لكم كمان اللي هي صواني البيتزا يعني دي. بيتزا صغنونه ده ب30 جنيه. يعني شايفين المنظر انتوا عامل ازاي؟ في ب12 ونص، في ب10 جنيه، وفي ب7.5. في المج اللي قدامكم ده ب5 جنيه اللي هو الزهري ده. هو في ايه يا جماعه؟ مش عارفه بجد. يعني لقيت حاجات جميلة كده. شايفين الغلطة اللي في ايه دي؟ حتة بورسلين مكسورة ملزوقة في الطبق. يعني هي دي الغلطة اللي فيه. ممكن يلاقي يعني تاتش خفيف كده. والاطباق لا يعني الاطباق الكبيرة دي بتاعت الحفلات والفنادق والحاجات اللي احنا بنشوفها دي، يعني لا تعدي ال30 جنيه يعني اكبر حاجة. والستاند ده كله ايه الجمال ده يا جماعة؟ ده كله كم الاطباق دي. الاطباق دي اللي هتجنني، دول ما فيهمش اي غلطة. شايفين مرسومين؟ بصوا رسمة اللهم بارك. الستة مع بعض مش مكملين 80 جنيه يا جماعة. بورسلين تدخليه الفرن، تدخليه مايكرويف دوت ولا اسمه ايه مش عارفة. المهم مدلعين نفسكوا عشان انا يعني لا ادغى في حرف الر معلش. كمان فيه السرفيسات دي كمان بتاعت السمك. التلاتة دول ب250 جنيه، الأصغر ب175 جنيه الأصغر. يعني كل ما بتنزل في الأصغر بتلاقي أقل كمان. يعني والله العظيم تحفة يا جماعة. طبعا ديت فيها هي بتاعت الشوربة دي، فناجين الشوربة أو مجات الشوربة. ايه ده يا جماعة؟ مش عارفة والله. لقيتها بالصدفة. الست أم رضا صاحبة محل باب رزق عندنا في المعصرة، عند كوبري 45، ويعني قصاد جامع أبو بكر على طول. هي عندها جروب برضو. واللي في ايديها دي أنا بقولها دي بونبونيرة دي ولا ايه خالة أم رضا؟ قالت لي دي حلة. قلت لها طب فين غطاها؟ قالت هي جايه من غير غطا. انتوا عارفين انا بشوف طقم زي كده معروض في الباترينات بيبقى عامل كام يا جماعه؟ بجد والله انتوا مش عارفين اسعار الحاجات دي، اكيد انتوا عارفينها. يعني انا شفت مره طقم معدي 5000 جنيه. الطقم كده عامل زي ما يكون معروض كده في متحف بجد. شايفين اطباق الغرف دي برضو ممكن تعمليها طواجن برضو لانها غويطه. شايفين التاتش اللي فيها خفيف. وده ب45 جنيه، ده مفهوش اي حاجة. او في تاتش برضو خفيف على الجنب اهو، بس مش ظاهر. احنا كلنا كستات بيت واحنا بنغسل مواعيننا على الحوض، من الجايز جدا ان ايه حاجة تيجي كده حاجة تروح كده، من الجايز جدا يتدغدغ. المهم المقصود منه ان يعني اعتبريه دوت معمول في بيتك من الاخر. شايفين الاطباق دي 15 20 جنيه 25 جنيه 30 جنيه بالكتير. دي اطباق رز برضو غرف خفيف كده بجد. تحفة، لا بجد روعة والله. انا كنت منزلة الفيديو ده قبل كده بس انظلم في المشاهدات ما طلعش. فانا قلت ان انا اعيده لكم تاني. ولو حابين تعرفوا صوت ام رضا وهي بتتكلم يعني وتقول لكم الاسعار، هتلاقوه عندي برضو تحت تاني. لو حابين تعيدوا المشاهدة وتتأكدوا كمان من الأسعار. ممكن أكون بقول أسعار عالية قوي، ممكن أكون بقول أسعار يعني مش هي سعرها، بس والله بجد هي أسعارها مناسبة جدا. ولو أسعارها مش مناسبة ما كنتش هنزلها. أنا شفت ناس كتير عاملة فيديوهات بس ما لقيتش نفس الأسعار اللي عندها، ما لقيتش نفس الحاجات اللي موجوده هنا. بصوا هي متعفره طبعا شويه لان هي ست كبيره واقفه لوحدها طبعا في المحل، وده شارع طبعا عربيات رايحه وجايه، ده سوق كمان. يعني بصوا عالم تاني. ولكن يعني زي ما بيقولوا ايه، قطعه الذهب بتبقى متطربه وبتتمسح بتبقى عامله ازاي. هو ده بجد. يعني هي عندها حاجات جميله جدا. ولسه كمان لما نعرض لكم اللي جوه في المحل. بتمنى منكم دعم القناه، دعم الفيديو. بتمنى منكم كومنت جميل كده تقولوا لي ايه رايكم فيه. وكمان تشتركوا في القناه وتفعلوا لنا الجرس يا جماعه. بحبكم في الله كتير، احلى اخوات واحلى متابعين.
وتقولوا لي ايه بقى رأيكم وعاوزيني اعرض لكم ايه كمان. وفي عندكم فيديوهات كارفور، في فيديوهات كتير كمان تحت هتعجبكم بإذن الله. يا رب الفيديوهات كلها هتعجبكم. في انتظار التعليق او الكومنت، انا بقبل اي كومنت سواء سلبي او اي كومنت منكم زي الفل. طبعا هي عماله تورينا بقى في الحاجات دي، يعني بصوا دوت لا يعادل 12 ونص. ايه يا جماعه في ايه؟ في مجات سليمه على فكره بتاعت شوربه، ودي صينيه البيتزا او طاسه بيتزا 12 ونص و10، وادي 5 جنيه الطبق ده، المج 5 جنيه. في حاجات بتبقى فيها كسر خفيف كده، ده سيرفيس ب30، وده برضو زيه بس ده على اكبر شويه، بس مربع واسع شويه. يعني بصوا بتلاقي عندها اسعار كتير. الحاجات دي كلها عارفين تمنها بره. تعالوا بقى ندخل على الجمال اللي هنا. هنا مفيش اي خدش ولا اي كسر ولا اي حاجه. دي لبانات، السعر عامل كام؟ 25 جنيه. هنا والمجات نفس النظام. المجات اللي جوه دي عامله 30 جنيه، اللي هي جوه اللي فيها الرسمه دي عامله 30. ولكن اللبانات اللي احنا شايفينها بره قبل اللون البني ده كله ده 25 جنيه. بجد روعه يا ام رضا. ده والمفاجأة هنا كمان ايه، ده في ال3 ب10. هي طماطم يا جماعة مش عارفة. تعالوا بصوا بقى، بصوا فناجين فيها برضو كسر. والله يا جماعة حاجات حلوة اوي والله. بس يا ترى الناس كلها عندها حاجات زي كده ولا بننزل لها مخصوص؟ والله انا لقيت المحل هنا بالصدفة، والله جايبة منه حتة سيرفيس ب35 جنيه. جميل جدا. سيرفيس يا جماعة؟ لا ده طاجن، لا طاجن. ابوريهولكوا والله، هصورهولكوا واحطهولكوا هنا في الفيديو وانتوا تقولي لي ايه رايكم. والله جايباه منها اول حاجه اتعرف على ام رضا، عجبني عندها. هنا دي طواجن ممكن نعمل فيها ام علي، نعمل فيها زبادي. دول كلهم مع بعض طاجن على بعضه عامل 120 جنيه. جميل جدا. وكمان انا مش متاكده من السعر قوي، يعني ممكن يكون اقل من كده. قلت لكم اسمعوا الفيديو تحت هيعجبكم. وهنا الصواني دي بتاعت بيتزا. بصوا دي جديده خالص، بورسلين. هتعملوا وتدخلوا الفرن. الكبيره تقريبا ب90 والصغيره ب80، مش فاكره كويس، يعني في الاسعار الحدود دي. شايفين ده؟ بصي اطقم كده جاهزه بقى، دي بكرتونتها زي ما بيقولوا، مش فرز اول ولا تاني ولا الكلام ده كله. ده غير بقى ان هي عندها برضو كمان شوية ازاز حلوين جدا هيعجبوكوا برضو. اسعارها مناسبة كمان. الازاز دوت عامل زي يعني تحف، عامل حاجات جميلة هتشوفوها والله. طبعا هنا بتورينا اللي هي بتاعة البيتزا دي. بقولها عادي بتخش الميكروويف ده، معلش اللدغة بقى، او الفرن. قالت له هيدخل. بصوا هنا بقى الفناجين بالستاند بتاعها 45 جنيه بالستاند. الاطباق دي هي اللي مجنناني، لا الاطباق دي حكايه والله. بص هو يعني باينه ان هي يعني طالعه من الكرتون على طول، ما فيهاش اي كسر ولا اي غلطه ولا اي الكلام ده كله. يعني بتبقى الحاجات دي جايه بالصدفه. جايه بالصدفه ازاي بقى يا قمر؟ يعني ان هي ممكن يكون ده كان طقم كامل اتكسر منه حاجه والكلام ده كله مش هينفع، يعني الطقم مش هينفع يطلع. مثلا بيبيعوه قطاعي بقى. هو بيجي هنا في بقى تشكيل الطواجن برضو دي ما فيهاش اي غلطه. مش هقول لكم ان هي فيها كسر ولا الكلام ده ولا الفرز اول ولا تاني، لا دي اسعارها برضو عاليه زي ما انتم شايفين، ولكن جميله، ولكن سعر اقل من بره. يعني حتى السعر ده هتلاقيه بره عالي جدا، مش هتلاقيه بالمنظر ده. ما فيهاش اي غلطه. طبعا في لبانات، في سكريات، في برادات، في بصوا زي ما انتم شايفين كده، والاسعار مكتوبه. وحاجات روعه والله وجميله جدا. وطقم السيرفيس بتاع السمك ده روعة. ده لو حتى نجيبه للضيف يا جماعة، لا بجد روعة. ممكن احنا بقى نعمل تشكيلة. احنا مش هناخد الكبار كلهم مع بعض، مثلا ممكن ناخد واحد من ده واحد من ده، نعمل التشكيلة كده اللي هو مثلا كبير صغير وسط. انا قلتها صح ولا قلتها ازاي؟ المهم تشكيلتها جميلة جدا. يا رب الفيديو يكون عجبكم. بحبكم في الله كتير يا احلى اخوات. كومنت جميل منكم كده وتقولي لي ايه رايكم برضه في الفيديو مرة تاني. ولو عاوزين تعرفوا رقم الواتس، انا مش عندي مظبوط يعني. هو بصوا اسمها ببرز. هتلاقوها هي حاطه صورتها برضو على الواتس. لو حابين تتعاملوا معايا هي مباشرة وتشوفوا الجمال والحلويات دي. لو عايزين تشتروا منها ممكن تقولوا لكم العنوان بالظبط وتروحوا لها، او هي تبعت لكم ازاي يعني. اللي هو بالوصل والكلام ده كله انا ما اعرفش الحوارات دي. هي هتتعامل معاكم يا جماعة. بحبكم في الله كتير، ويا رب الحاجات الجميلة دي تكون عجبتكم. واستنوني في فيديو جديد وفكرة جديدة بإذن الله. بحبكم.